السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. هاد لا فيديو قررت نصحح معكم فيه الامتحان الجهوي اللي اقترحت عليكم في الفيديو اللي قبل. في الفيديو السابق حطيت لكم نموذج ديال الامتحان الجهوي وخليت لكم اللين باش انكم تيليشارجيوه وتخدموه على خاطركم، ما شرحت لكم حتى شي حاجه باش هكا تجربوا راسكم المعلومات ديالكم واش شادين شي حاجه ولا ما شادين والو. فيديو غنصحح معكم فقط ليتود دو تكست، اما البرودكسيون اكريت غندير لي فيديو خاص به. نتمنى انكم تكونوا ما خيبتوش الظن ديالي وخدمتوا هاد لي كيسيون، ودابا حاطين حداكم الدفاتر وغادي تشوفوا الكوريكسيون، وما تنساوش تركزوا على التنقيط وتشوفوا راسكم شحال جبتوا على 10 بالنسبه للكومبريونسيون في هاد لا فيديو. ما تبخلوش عليا بجيم والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم، ودعوه للاب ديالي وجميع الاباء ديال المسلمين بالرحمه والمغفره. نبداو على بركه الله الكوريكسيون. نشرح لكم لو تكست باش الناس اللي كانت ما فاهماش شي ريبليك ولا شي حاجه نشرحها لكم. Les gardes sont sortis précédés par le petit page. Crayon et Antigone sont ceux là en face de l'autre. Les gardes حنا عارفين ان les gardes كاينين ثلاثه، خرجوا les gardes précédés par le petit page سابقهم داك الخادم الصغير ديال الكرايون. Crayon et Antigone sont ceux là en face de l'autre. كرايون او انتيغون بقاو بوحدهم وجها لوجه. هاد اللعيبه هادي كنسميوها لي ديداسكاليك، هما اللي كيعطيونا معلومات على الشخصيات، كيفاش دخلات كيفاش خرجات، الاضاءه كيفاش دايره، بزاف ديال المعلومات. ملي كنقولوا كرايون مع انتيغون يعني هنا عندنا الكونفرونطاسيون، الصراع ديال هاد لي دو بيرسوناج. هما انتيغون ما وقفات قدام كرايون الا وحاولت تدفن خوها للمره الثانيه، وشدوها لي غارد وجابوها عند لو روا كرايون. هنا غيبدا عندنا لو ديالوغ ما بين جوج ديال الشخصيات. Avais-tu parlé de ton projet à quelqu'un؟ واش دويتي على المشروع ديالك مع شي حد؟ شنو هو لو بروجي ديال انتيغون؟ هو لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس. قالت لي هي نو لا. As-tu rencontré quelqu'un sur ta route؟ واش تلاقيتي مع شي حد في الطريق، يعني ملي كنتي غادا تدفني خوك ولا ملي كنتي راجعه واش تلاقيتي مع شي واحد؟ نو بيرسون. قالت لي لا حتى شي واحد. Tu es bien sûr؟ وقال لها واش متاكده؟ قالت لي وي alors écoute، قال لها ايوا دابا تصنتي ليا. tu vas rentrer chez toi، غتمشي تدخلي للبيت ديالك، تكوشي تنعسي، dire que tu es malade، تقولي راكي مريضه، que tu n'es pas sorti depuis hier، بلا ما خرجتيش من البارح. ta nourrice dira comme toi، المربيه ديالك تقول نفس الهضره اللي غتقولي نتيا. je ferai disparaître ces trois hommes، غنغبر هاد لي trois hommes اللي هما لي غارد، يعني هاد لي trois hommes كتعود على لي غارد، قال لها غنغبرهم غادي نقتلهم. بوركوا؟ قالت لي علاش؟ بويسكو فو سافي كو جو ريكومونسوري. قالت لي علاش؟ وانت عارف لي انني غنعاود المحاوله ديال الدفن ديال خويا واخا تقتلت هاد لي غارد، يعني انا ما غاديش نتراجع على البروجي ديالي. ان سيلونس، واحد الهدوء. il se regarde، بقاو كيشوفوا في بعضياتهم. هذه حتى هي ديداسكال. Pourquoi as-tu tenté d'enterrer ton frère؟ علاش حاولتي تدفني خوك؟ je le devais، هذا واجب ديالي خصني نديرو. je l'avais interdit، ولكن قال لي انا راه منعت هذا الشيء هذا. دوسمون تاني هذه ديداسكالي كتبين لنا لا مانيير كيفاش جاوبات انتيغون. انتيغون حصلوها لي غارد واخا هكاك ما مسوقاش لداكشي اللي غيوقع لها، وجاوباتو بواحد الهدوء. je le devais tout de même. Ce que n'enterre pas éternellement sont jamais trouvé de repos. قالت لي داكشي خصني نديرو واخا هكاك، حيت دوك اللي ما كندفنوش ما عمرهم كيلقاو ديك الراحه الابديه ديالهم. Si mon frère vivant était rentré harassé d'une longue chasse، قالت لي خويا الا كان دابا حي ودخل من واحد الرحله ديال الصيد اللي هي طويله، je lui aurais enlevé ses chaussures، غنحيد ليه الصباط ديالو. je lui aurais fait à manger، غادي نعطيه ياكل. je lui aurais préparé son lit، غنوجد ليه الفراش ديالو. بولينيس aujourd'hui a achevé sa chasse، يعني قالت لي اليوم بولينيس مثلا راه هو داخل من هاد الرحله ديال الصيد. il rentre à la maison où mon père et ma mère et Théo l'attendent، غيدخل للدار غيلقى بابا وماما وإتيو كلشي كيتسنى فيه. الى دغوا او غوبو غيكون عنده الحق انه يرتاح، يعني قالت لي هو ميت وانت ما باغيش تعطيه الحق انه يرتاح في الحياه ديالو، كان عنده الحق يرتاح. سيتي ان ريفولتي اي ان تريتر، قال لي هذاك راه واحد الخائن وواحد المتمرد هاد بولينيس. سيتي مون فخير، قالت لي ولكن داك راه خويا، يعني يكون خائن ولا يكون كما كان راه كيبقى خويا. هذا هو لو تكست اللي تعطى لكم. دابا غندوزو لي كيسيون و ميم طون معاهم الكوريكسيون.
عطيتكم situer le passage dans l'œuvre، يعني غديروا ليا لا سيتوياسيون دو باساج. انا غدرت هاد البارتي هادي اللي غادي نبدل ليها اللون، تقدروا تبداو بها نهار الامتحان باش انكم ما تصيبوا باش تعاونوا في سيتوياسيون دو باساج. Il s'agit d'un dialogue tiré de la pièce de théâtre Antigone de John Anouilh. هاد لو باساج هو حوار مخوذ من القصه المسرحيه ديال أنتيغون اللي كتبها وعاود كتبها جون أنوي. Après avoir tenté d'enterrer son frère Polynice، من بعد ما حاولت d'enterrer الدفن ديال خوها بولينيس، أنتيغون se trouve entourée par les gardes. أنتيغون لقات راسها دايرين بها الحراس كيلي من أكخيون داوها عند كخيون، يعني من وراء المحاولة الثانية ديال أنتيغون دفن الأخ ديالها حصلوها لي غارد وداوها عند كخيون. دون سيت سين دافرونتمون، في هذا المشهد هذا ديال الصراع ديال النقاش، في هذا المشهد ديال الاشتباك اللي واقع ما بين كخيون وما بين أنتيغون اوزي ديفي لي زوردر دو روا. أنتيغون تجرأت انها تعصى الاوامر ديال لو روا اللي هو الملك اللي هو كخيون الخال ديالها في نفس الوقت. هذه هي لا سيتوياسيون دو باساج. تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا، ليسونسيال انكم ما تكثروش وما تكتبوش شي حاجه ما عارفينهاش، يعني تكونوا داوين على الحدث اللي واقع. يعني أنتيغون ما جات قدام كخيون الا قبل مشات حاولات تدفن الجثه ديال بولينيس، حصلوها لي غارد جابوها عند كخيون، وبدا عندنا لو ديالوغ اللي كاين دابا في هذا الامتحان هذا السؤال هذا عليه نقطه، يعني كتبتي شويه حلقتي كي كنقولوا تقدر تاخذ نص 0.75، كتبتي مزيان راه غتاخذ نقطه ديالك. ندوزو دابا للسؤال رقم 2. Dans un bref paragraphe, présentez le dramaturge de l'œuvre dont ce passage est extrait. فواحد الفقره اللي هي مختصره، يعني عليها نقطه راه بغيتو تضيعوا راسكم، غادي تقدم لينا الكاتب، يعني بلاص ما يقولوا لك بريزونتي لوتور قال لك بريزونتي لو دراماتورج، هذا السيد هذا اللي كتب لنا هذه المسرحيه. حنا عارفين ان سميتو جون أنوي، تقدروا تكتبوا أنوي بهذه الطريقه الاول ماجيسكول، تقدروا تكتبوها كامله ماجيسكول اللي عجبكم. est un écrivain dramaturge et metteur en scène français، هو كاتب ومخرج مسرحي. il est né en 1910 à Bordeaux، المهم زاد في 1910 à Bordeaux ومات في 1987 à Lausanne. Parmi ses œuvres on trouve le voyageur sans bagage. من بين الكتب اللي كاتب جون أنوي كاين لو فواياجور سون باجاج و لالويت، جوج ديال الكتب كاتبهم من غير أنتيغون. ما تكتبوش نتوما أنتيغون، ضروري تقولوا جوج كتب اخرين كتبهم ابار الغمون اللي كنقراو حنايا دابا. الا درتو هذا الشيء امتى تزاد فين تزاد، امتى مات فين مات، وجوج الكتب ديالو عندكم نقطه ديالكم. وماشي ضروري انكم تلفتي ما عرفتيش الصوب باراغراف، تقدر دير غير عوارض راه غتحسب لك صحيحه. Comment appelle-t-on ce qui est écrit en italique؟ à quoi sert-elle؟ هادشي هذا اللي مكتوب بواحد الطريقه كتكون دائما مختلفه او نيطاليك، يعني بهذه الطريقه هذه اشنو كنسميهم ولا شليقين. حنا عارفينهم انهم ديداسكالي، وهادشي هذا خصنا نكونوا نتجاوزناه. او نابيل سو كي ايكري اون ايطاليك لي ديداسكالي، كنسميوهم لي ديداسكالي. ال سيرف ا انديكي لونطري اي لا سورتي دي بيرسوناج، كيعاونونا اننا نعرفوا ان واحد الشخصيه دخلات ولا شخصيه خرجات. لوغ جيست، الحركات ديالهم. لوغ مانيير دو بارلي، الطريقه ديال الكلام ديالهم. ليكليراج، يعني الاضاءه في المسرح كيفاش كاينه. بزاف ديال الحوايج، بحال مثلا الا قدروا نهار الامتحان يسطروا لك على هذه ويقولوا لك الدور ديالها اشنا هو. عرفناها حنا ديداسكالي، واني الدور ديالها هاد دوسمو هذه كتورينا لا مانيير كيفاش جاوبات أنتيغون. يعني غادي نقولوا المانيير دو بارلي. الا سولوكم على مثلا عطاوكم واحد ديداسكالي بالضبط وقال لكم حدوا الهدف ديالها، خصكم تعرفوا واش كتبين لنا لونطري ديال البيرسوناج ولا السورتي ولا الجيست ولا المانيير ديال الهضره. بزاف ديال الحوايج. كيسيون نيميرو 4. ليكسبرسيون، هاد الجمله هذه لا اون فاس دو لوتر، يعني واحد كيواجه الاخر وجها لوجه. دون اون ايدي سور ان كليما، واش كتعطينا واحد الفكره على الجو اللي كاين ما بين هاد جوج ديال الشخصيات اللي في مواجهه. واش داميتي ديال الصداقه، دو كونفرونطاسيون الصراع، دو نوتراليتي يعني ديال الحياد. حنا عارفين ان أنتيغون مع كخيون ما كاينش صداقه، ما كاين حتى شي حاجه، كاين فقط الصراع. اذا لا بون ريبونس هي
بي دو كونفرونطاسيون. يعني هاد لا فراز هادي كتعطينا ان كليما دو كونفرونطاسيون، الجو اللي نايضه فيه صداع وفيه النقاش. lequel des deux personnages parle le plus et pourquoi؟ اين وحده من هاد جوج شخصيات، يعني كريون اونتيغون اللي كيدوي بزاف، شكون اللي دوا بزاف وعلاش؟ سي كريون كي بارل لو بلو دون سو باساج. كريون هو اللي كيدوي بزاف، علاش؟ حيت هو كيبقى كيسول في اونتيغون علاش درتي هكا، شكون شافك، غتمشي تكذبي وديري وديري وديري. يعني هو اللي كيسول اونتيغون فقط كتجاوب على قد السؤال. Parce qu'il essaie de convaincre Antigone de ne pas enterrer son frère Polynus. علاش كريون هو اللي يدوى بزاف؟ حيت في البدايه ديال الكونفرونطاسيون ما بين هاد لي دو بيرسوناج في الاول حاول كريون يقنع أنتيغون تراجع على لو بروجي ديالها. يعني parce qu'il essaie de convaincre Antigone de ne pas enterrer son frère Polynus، ولا parce qu'il essayait de convaincre Antigone de renoncer à son projet. يعني تراجع على البروجي ديالها راه هو نفسه انها ما تدفنش الجثه ديال خوها. هذا تا هو عليه نقطه. Quel argument Antigone présente-t-elle pour justifier son acte؟ أنتيغون عطاته واحد الحجه، ارغيومون هنا بلا اس، يعني حجه وحده اللي عطاتها أنتيغون عطاتها لكريون باش انها تقنعو وتبرر لاكت ديالها، التصرف ديالها اللي هو لونتيرمون دو كادافر دو بولينيس. L'argument que présente Antigone pour justifier son acte est que c'est le devoir. Antigone عطاتو واحد الحجه، قالت لي بالله هادشي هذا راه هو واجب عليا نديرو، سي لو دوفوار. هذه هي لارغيومون اللي قدمات أنتيغون لكريون، وباش عرفناها من هاد لا فراز هادي اللي قالت ليه فيه جو لو دوفي، جايه من لو دوفوار، انا باغا ندير هادشي حيت هادشي واجب عليا. دون لا فراز، في هاد لا فراز هادي alors écoute tu vas rentrer chez toi dire que tu es malade que tu n'es pas sorti depuis hier. هذيك لا فراز اللي ديجا قريت لكم. لو تيرم alors، هاد الكلمه هادي ديال alors annonce-t-il une conclusion ou là une conséquence؟ يعني هو هاد alors هادي اللي قال هنا واش بغى يخبر بواحد صافي كونكلوزيون، النهايه ديال داك الشيء اللي كان داوي فيه ولا النتيجه ديال شي حاجه. يعني مني قال ليها ما شافك حتى شي واحد ومشيتي درتي هادشي وحتى واحد ما ساق الخبر، قال لها اذا سنتيني يعني الكونكلوزيون، هذا هو الجواب الصحيح. لو تيرم alors annonce، الاختيار الاول اللي هو اون كونكلوزيون، يعني الخلاصه ديال هذيك الهضره كامله ديال أنتيغون ان ما شافت حتى واحد، اذا خصها تمشي دير داكشي اللي قال لها كريون ولا بغى يعتقها. Question numéro 8. Si mon frère vivant était rentré harassé d'une longue chasse, je lui aurais enlevé ses chaussures, je lui aurais fait à manger, je lui aurais préparé son lit. Identifiez la figure de style employée dans cet énoncé. أنا déjà marqué هاد البارتية. هنا كاينه جو لوي اوغي في الراس تاع الجمله الاولى، جو لوي اوغي في الراس تاع الجمله الثانيه، وجو لوي اوغي في الراس تاع الجمله الثالثه. ملي كتكون واحد الكلمه كتعاود في الراس تاع كل جمله من جوج الجمل الفوق كنسميو هاد لا فيغور دو ستيل انافور. ثاني هنا عندنا واحد الفيغور دو ستيل اخر في نفس لا فراز، يعني سوا درتي هذا سوا درتي هذا اللي غادي نوريكم. Si mon frère vivant était rentré harassé d'une longue chasse, je lui aurais enlevé ses chaussures. يعني قالت لكم خويا حي غنحيد ليه الصباط ديالو. Je lui aurais fait à manger ومن بعد غنعطيه ياكل. Je lui aurais préparé son lit ومن بعد غنوجد ليه الفراش ديالو. يعني هنا عندنا الغاداسيون، غادا بالترتيب، غتحيد ليه الصباط غتعطيه ياكل غيعرقها غيمشي ينعس. اذا هنا عندنا الغاداسيون، داكشي غادي تصاعدي. داكشي علاش سوا درتي في الفيغور دو ستيل انافور تحسب لك صحيحه، سوا درتي الغاداسيون عندك صحيحه، سوا درتي غاداسيون بين قوسين انافور ولا انافور بين قوسين غاداسيون عندك صحيح. المهم هاد وحده فيهم تكون نقطتك غادي تاخذها. نهار الامتحان الجويري يقدر يكون عندكم فراز وحده فيها ثلاثه تاع لي فيغور دو ستيل، يعني ما تخلعوا ما حتى شي حاجه لا خرجتوا بديتو كتسمعوا شي فيغور كيتشاير، راه ركزوا على داكشي اللي درتو. السؤال 9. Quel est le registre ou bien la tonalité dominante dans cette scène? Justifiez votre réponse. غادي نقولوا إنا روجيستر، يا إما كيقولوا لنا روجيستر يا إما كيقولوا لنا طوناليتي. ولا قلنا إنا روجيستر واش باتيتيك واش تراجيك واش بوليميك واش كوميك، ضروري ما خصنا نجوستيفيو الريبونس ديالنا. يعني إلا درنا تراجيك غناخدو نص، الجوستيفيكاسيون عليها نص. لو
registre dominant dans ce passage est polémique. ديجا انا كنت عطيتها لكم مني شرحت اول مره اونتيغون، قلت لكم مني غتكون اونتيغون فاس مع كريون وجها لوجه فاس فاس، عرفوا راه لو ريجستر تما بوليميك. وقلت لكم بين قوسين ديروا تراجيك الى بغيتوا تزيدوا تضمنوا النقطه ديالكم. جوج شخصيات كيتناقروا اوتوماتيكمون راه باين بوليميك. علاش؟ parce qu'il y a une confrontation verbale violente entre Créon et Antigone. علاش؟ حيت عندنا واحد الصراع فيربال شفوي عنيف ما بين أنتيغون وما بين الخال ديالها اللي هو كريون. الجوستيفيكاسيون الا بغينا اصلا نزيدو من غير هاد الجوستيفيكاسيون اللي درنا هنايا ديال ان كاين صراع اللي هو شفوي عنيف، دي فراز كورت اللي فيهم لوردر اللي بدا كيقول ليها ايكوت سانتيليا ديري هادي وديري هادي وديري هادي. حتى هنا عندنا الاوامر، يعني راه واحد كيبغي يفرض عليك شي حاجه اوتوماتيكمون راه لو ريجستر اللي عندنا هو بوليميك. Quel caractère d'Antigone est souligné dans cette scène? Justifiez votre réponse. اشنا هو الكاركتير المهم ديال أنتيغون اللي كاين في هاد لاسين؟ ديجا حتى هو شرحته لكم ملي شرحت اول مره أنتيغون، قلت لكم أنتيغون هي واحد البيرسوناج اللي اونتيتي عنيده. فيما يسولوكم على الكاركتير ديال أنتيغون تبداو بأونتيتي، هذا هو الكاركتير ديال أنتيغون اللي غتلقاوه في جميع لي سين ديالها. Le caractère d'Antigone souligné dans cette scène est l'entêtement, العناد، راسها قاسح. Parce que même si son oncle essaie d'étouffer l'affaire، حيت واخا الخال ديالها كريون حاول انه يعني يجمع ويطوي هذا الدوسي هذا ديال الدفن ديال بولينيس ويستر الموضوع المحاوله ديالها للدفن ديال بولينيس، هي ما حشمتش. أنتيغون فو انكور انتيغي سون فخير، باغا مازال هي تعاود تدفن خوها واخا يستر الموضوع هاد المره، هي ما غاديش تستسلم وغتحاول تدفن خوها. الجمله اللي كتاكد هادشي تو سي كو جو ريكومونسوري، قالت لي انت راك عارفني انا غادي نحاول الدفن ديال خويا من جديد. هذا هو الجواب ديال السؤال 10. ضروري في الكاركتير ديرو اونتيتي عنيده، هذا هو الكاركتير ديال أنتيغون، ما كاينش شي جواب واحد اخر. والجيستيفيكاسيون ثاني كتبقى على حساب كل واحد، فقط لو كاركتير خصكم ديروا لونتيتمون العناد. تقدروا ثاني في لا جوستيفيكاسيون ديروا غير هاد لا فراز تحسب لكم، تقدروا ديروا جوستيفيكاسيون تقادوا فراز من عندكم. المهم حاولوا انكم منين نقول لكم جوستيفي فوتر ريبونس عرف ان ديك البديه تاع الجواب عليها نص والجوستيفيكاسيون عليها نص باش كتاخذ البوان ديالك كامله. بالنسبه للبرودكسيون اكريت غنخليه حتى نديرو في شي فيديو واحد اخر، ما كاينش الوقت دابا وحتى الفيديو غيجي طويل بزاف. ما تبخلوش عليا بجام والبارطاج مع الاصدقاء ديالكم، ومني تصحوا وتعزوا وتشوفوا النقطه ديالكم خليوها ليا في لي كومونتير، كل واحد يدير ليا شحال على 10 جاب باش نعرف واش كاين شي معدلات ولا نزيد نشرح لكم اكثر ولا نزيد نخدم معكم امتحانات اكثر اللي بغيتوها. ما تبخلوش بجام كليكيو عليها قبل ما تخرجوا. والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.